أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة لام زبر اللام كڑا زبر لا ألا هاميم فيجهم ميم زبر ما اللهم لام زبر لا كاب زبر كا لك اللهم لك صاد ميم في صم تا فيشتو صمت اللهم لك صمت واو زبر عين زبر لام كدا زبر لا وعلى رازا زير رز قاب زيرقي رزقي كاب زبر كا رزقك وعلى رزقك همزة فا زبر أفطار زبر طر أفطر تا فيشتو أفطرت اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة لام زبر اللام كڑا زبر لا ألا هاميم فيجهم ميم زبر ما اللهم لام زبر لا كاب زبر كا لك اللهم لك صاد ميم في صم تا فيشتو صمت اللهم لك صمت واو زبر عين زبر لام كڑا زبر لا وعلى رازا زير رز قاب زيرقي رزقي كاب زبر كا رزقك وعلى رزقك همزة فا زبر أفطار زبر طر أفطر تا فيشتو أفطرت اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت.